واليوم عشانا مقرونة. الي والله هلا هلا، نورت تونس يا بابا. شنو حوالي؟ خليتك في الصغيرة، فاش تعمل هون؟ في تونس محلاك. اي اقول لك حاجة، انت جيت لتونس جيت من عنا وماكش باش ترجعنا. يا بنتي مشيت معاك. مشيت معايا. مشيت معاك، هاي نقضي هاي. كيف؟ استنى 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 استنى، شنو شاهي باش ناكل تحفينا اليوم؟ بريك بريك، شوربة مقرونة. مشيت معاك. شو الاسباب اللي نقضيو صحاتنا ودنيتنا؟ لا اسمع، ثلاثة من صيف وكان بجودة. فما كيلو زعتر هنا، طماطم جودة، وعطينا دبوزة زيت. حلو يسالش. قاعدين تصوروا ولا ناكل؟ ولا زيتون حلو برجولية. اي خذ شوية زيتون، اي سباجيتي، خذ سباجيتي. شوربة الشعير. رندا سباجيتي numéro deux. ان شاء الله ولد الجنوب يفرح بينا، ولد الجنوب في تونس، ولد الجنوب يفرح بينا، اللهم صل على النبي. ساعة انا باش نحط في موجودة. استنيو استنيو استنيو، نحط لكم في القفة تاع خليفة، جابها لنا من قابس. باش نعملوا بريك ومقرونة وشوربة شعير موزة. والله يرحم. هيك الي هيك الشيف الي زاد عايشكم، الله يحمد عليها. راه يا خويا مرحبا بكم، نورتوا الدار. direction كوزينه العشاء. كوزينة طول عشان الليلة هي انا بقى. مرحبا. كنت نشوف شكون gentil وفز عليا القفه شويه. ودخلنا للكوجينة التونسية مع اختنا روزا وآلاء. مرحبا بكم بحذينا. عايشك، ربي يبارك فيك. كيف شنو تو؟ مقرونه. مقرونة. المقرونه بطماطم جوده. والبنة ديما. موجودة. هاي شنو كل شيء حاضر. يلا تو كل شيء الدنيا. حاضر، هاي تو juste باش ننظفوا هاي. الدجاج نتاعنا وكل شيء، نبداو نحضروا المقرونه. صنافه الي باش نبدأ تحضر بالمقرونة. ال soupe. هاي، جميل. وعندكم سلطه مشويه. لا يلا بينا. صدقوني هذايا من الاكله كان حتى الصباح نفيق الصباح ونفطر بيه. حضروا جبن تاع البريك. فحتى دوم شو نعملوا بيه؟ هذوما باش نطوفوا بيهم الماكله نتاعنا. شو نعملوا تو هون؟ هوني هذا جبن نتاع البريك نحطوه على جنب. هوني عندنا جبن وعندنا فلفل شايح وعندنا الطن وعندنا المعدنوس وعندنا الفلفل نتاعنا. الزيت. باهي. quantité باهية. ما شاء الله. قد ايه انا خويا المغرفه طماطم؟ نحط حط، نقول لك وقف وقف، حط حط. راني ما نفهمش. غرف بالكدا بالكدا. c'est bon، شنو هو اخر تو باش نعملوه؟ نزيدوا الثوم، خذيناه حاضر باش ما شويه قلاو مع بعضهم. مش في بالي نفهم انا خويا، ما هما هم يفهموا، انا ما نفهم شيء. les ingrédients راهم تاع ميمة، راه مش يجي بعد شكون يقول لي لا ما تعملش هكاكا ما تعملش هكاكا، هدايا ميمة هذوما. صدقني خويا الشم في ما شاء الله البنه من تو، خلي مازال ما طابش. بارك لك صديقي، محلاه قفه والله محلاه من الجنوب التونسي هذيك. تحية كبيرة لخلف الكاميرا زاد، العباد اللي موسعة بالها معانا توا وقاعدة تصور فينا. سي مرتضى يعطيك الصحة، نورت. ونحن نقليو في الطماطم، نحطوا الماء يسخن، خاطر ميما تكون الماء سخون ما يخليش الماكله تتصفر، ونحطوا ثلاثة فلفل مكمش وأوراق رند. المقرونه ولا أختي ولا؟ بصل. فما عباد تعمل بالمقرونة، فما عباد لا، فما عباد تقلي الثوم والبصل والطماطم مع بعضهم، فما عباد juste تقلي الطماطم والثوم والزيت أكهو. كالعاده. وما ننساوش طماطم جودة. والبنه ديما موجودة. موجودة. امي كانت تشوفني نحط المغرفه على الوحده directement لما تتوكلني طريحه. المقرونة الفحات نحطوا كركم، فلفل أكحل، تابل وكروية، كيلو زعتر. هذه هريسه عربي تونسية. تونسيه. ما شاء الله، اوه يا معلم ريحه بنينه هذه. كالعاده. بنينه الهريسه هذه. donc الدجاج باش نعملو كل في المقرونه. لا شوية. نخليو الشوربة. OK الشرب. juste نكملوا نركبوا هذا ونحضر لكم البريك. ما شاء الله خويا، اللهم صل على النبي عليهم صراحه، يرحم والديهم والله يرحم نورت. والديهم والله ربي يبارك. نورتنا يا بابا. باش نعمل لكم بريك هاي؟ مشخشخ بالجبونات، اخترت طن البدر، الهريسه العربي، الريحه قارة. ماشي هكا مشخشخة وتبدا هكا بزيوتها ودنيتها وانت مش مقرونة. انتم عندي. تحكموا فاهم حتى شيء خويا، يعني معاكم لا تنسوني، donc الكوجينه التونسيه بكم انتم برافو. تاكلوا مع الحارة. ما يسالش الحار ناكل. نحن نحطوا زاده، خسرنا الشوربة وصفيناها. شوربة شعير صديقي. وتويكا باش نخليوها مع الطماطم. حاجه جبسيه، حاجه من الجنوب. شكون نسمع من الجنوب؟ ها. ريان يوسف. ريان يوسف هو رؤوف ماهر الزوز، انا من رؤوف حب، انا من حبين رؤوف ماهر. يا خليفة ايش تعمل يا اخوي؟ خويا جعت، بديت بالخبز، يعني قلت له حاضر قلت الخبز. نقول لك حاجه، احسن حاجة تاكل بها الخبز كي تحضر الصوص نتاع المكرونه وتحط الخبز. نحط شوية زيت إيه؟ ونعرج المعدنوس. باهي، عندنا الفحات نتاعنا. أي. زينة. لا، منظفتهم بالفحات ما شاء الله، ريت. اكليل وزعتر. أي. شوية شويه، مش كيما ال quantité نتاع المكرونه. يما وعلى الحولي. وعلى الحولي. تاخد صب عليها المية، نمشي لسنني جاب لها راديوني غني صوتها سطلني من جابس حتى لهني. يما نسقيوها. يقر ثم شكون يقول ربح، وجدي الله يرحمها تقول لي هات الربح ان شاء الله مربوحه وليدي معاك. عرجنا المعدنوس. هاي. نحطوا فلفل، شوية فلفل اكحل، نحطوا الفرماج، نحطوا المثلث ونحطوا quatre fromages râpés. زيت التن ما نطيشوهوش صح. نتعلموا خويا، ديما نتعلموا، راه في كل ولاية نمشوا لها ديما نتعلموا، راه بالرسمي ما مشيت نوصل وقتاش. ان شاء الله يخرج شهر واحد. باش تعدي رمضان غادي يعني هكا ترزينا في رمضان. ايش تعملي انت؟ يزيد باش نحطوا السلطة المشويه. هاي سمي، بسم بسم الله. الله. بنينة اما حارة ما شاء الله. تويكا جاء وقت البريك، المكونات نتاع شوفوا لي المرسوم. المكونات، شوفوا لي اكل الزبونات والدنيا، كل واحد كيفاش يقص. انا راني نحب نقصوا هكا بريك، ما نبقاش بالورقة بالورقه. شو كعبتي اسلي على كعبتي. باين. نحبها معبيه بالحشو. C'est bon. يا صديقي محلاها ما شاء الله عليها. كملنا بال sicilien باك. لا. ما شاء الله. والمكرونه ما تتكسر. عظمنا. هيا تو باش تذوقوا وتعطوني رايكم. تعطوني شكون؟ زوز يعطونا، زوز تعطونا رايكم، هي زوز. انتوما تعطونا رايكم. الله يبارك، بسم الله. انا بديت بالشوربه بنينه. محلاه مقرونة محلاه. مقرونة. بيض. نعم. القفله عاود عاود. نكمل. ثلاثة وتويك حضر وقت العشاء باش ناكلوا المكرونه مع البنات. يرحم والديكم على الاستضافة الساعة. مكرونه هي ولا لا؟ وتو حضر وقت العشاء مع اختنا. وتو والله سيء. وتويك حضر وقت العشاء مع اختي روزا واختي الاء. اليوم هذا في تونس طيبنا عشانا، والمرة الجاية خلونا فينا ولاية نجو.